جهنم تبلش بالزواج وبالخليفة. تشفعي عزين يا كويت السعيدي، أنا شاعر منى وليلى وسعيدي. كنت سبع أصبحت نعجة وداع وعيون السود رميتني طريقي. طيب. تسألوا عن المنابر والعزاعة، اسألوا الشاش، اسألوا حروف الجريدي. لك أرض لبنان ما فيها زراعة لو مزرعة منبرها بعيد. اسألوا عن المسارح والعزاعة، اسألوا الشاشة، اسألوا حروف الجريدة. أرض لبنان ما فيها زراعة لو مزرعة منبرها بإيدي. وهلأ بعد ما شعت البضاعة وقصيدي طلعت ونزلت قصيدي، اعطونا استراحة ربع ساعة، وبعد الاستراحة يا حبايب بيرجع ابو علي حم الحديد.